عندنا في الرواية يوم القيامة يؤتى بمحجمة من دم، هذا نصيبك من دم فلان، أنت قتلته. الأصل في لسان الإنسان أنه سبع، حيوان مفترس، مو طبيعي أنه يكون هادي، طبيعي أنه يكون اللسان جدا متوحش، يفترس الناس، أعراضهم، تحليلات، سوء الظن، تفسير، وخذ من هذا القبيل. الأمير صلوات الله عليه يبين أن الإنسان لازم يفكر كثير قبل ما يتكلم. إذا الإنسان فهم هذه القاعدة أن الأصل في لساني لازم أكون سيء الظن في هذا اللسان، أنا يكون عندي سوء ظن في لساني الشخصي، لازم أفكر أن هذه الكلمات اللي أقولها شنو ممكن تأثر على الطرف القدامي. هذا أحد أهم العوامل اللي فيه اللي تساعد عليه، وهذا الشغلات اللي نقولها حق الناس ونأذيهم وما نعتبر، ما نفكر أصلا شنو هذه الكلمة. عندنا في الرواية يوم القيامة يؤتى بمحجمة من دم، هذا نصيبك من دم فلان، أنت قتلته. هذا نصيب، ترى مو كلمة عادية، احنا في الدنيا نسمع هالكلمة عادي، هذه عندنا مشكلة شخصية، نتوقع أن هذا الكلام وهذه التصورات القرآنية أو الرواية تصورات عادية. أبدا، أئمة أهل البيت صلوات الله عليهم في رواية في ذاكرتي عن الصادق عليه السلام، أحد الأشخاص كان يغالي بالإمام الصادق عليه السلام. مضمون كلام الإمام تدري شنو يقول ما له لعنه الله، يقول لقد أخافني أخافه الله، وهو حجة الله عز وجل، ويدري بأن هذا الشيء مو مسؤول عنه الإمام الصادق عليه السلام، بس شلون تنسبني أن أنا رب والعياذ بالله. هذه كلمة، شوف الكلمة شو تسوي، هذا وزن الكلمة عند الله. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.